السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم فيديو جديد ويوم جديد. اسف على القطعة طبعا شباب، فكنا نشتغل على اشياء، يعني اجا الصيف بعد، تعرفون الحر. سوينا الحين شغلة، هاي الشغلة. تعالوا شباب ويانا خلينا نشوف. تعرفون هاي مال المستشفيات لما يصير حريق يذب المي؟ جبنا وسوينا منهن. هاي شباب راح اشغلها لكم. انزل هاي شغلناها شباب. تعالوا باعوا، قاموا يذب، قاموا يذب شباب. هاكم باعوا قاعد يذب. شباب لأن ما عندنا أكل، بس خلينا نحط لهن. ميتات من الجوع. روح. طبعا شباب المحمية بردت هسه، المحمية بردت كم ذاك وناجس وتجاوز ذاك عصفور طببه. هاي طبعا فختية شباب، شباب قاعد يذب. طبعا شباب خلف الكواليس من سوينا ذني ما ادري قامن ما يحطن بهن، ليش ما ادري. كتبوا لي بالتعليقات ليش ما قاعد يطبون بيهن. هاي طبعا قاعد يلعبن. طبعا شباب اكو بيض هنا بالله طمنها. هاي هاي هم مضمون ما شاء الله، يعني تارسينها ريش وهاي ما ادري شو هاي مريضة. طبعا شباب رجعنا نزلنا للمحمية. طبعا شباب كضينا كوكتيل. طبعا لقيناه على بيت جيراننا، رحنا قلنا لها لقيناه، يعني طلعنا هذا الابيض. تعال هذا الابيض وهذا هو، كضينا هذا هو وهذا الابيض. طبعا شباب رجعنا للبيت. طبعا ياكلوا هاي، يجوز كانوا حابسينه بقفص صغير، يعني لان تصرفه مو طبيعي صاير. هاي ما بيبيض، ما بيبيض. هاي بيه 3 بيضات ما شاء الله، اللهم صل على. فطبعا شباب العدة طيور شي شفتوه بطربوشي. هذا واحد كبير، اللهم صل على محمد وآله. طبعا بعض الأحيان قاعدين سمع أصوات يعني من طيور الحب، تالتي طلعنا فروخ بيض. هذا بي بيضة، هذا ما بي، اي ما بي. طبعا تريدون تسألون تجاوبون كتبوا بالتعليقات، يعني ارد عليكم. طبعا شباب قاعد يبيضن طيور كوكتيل، قاعد يبيضن جبن بيض. فشو نسوي احنا؟ نطببهن ونربيهن، لان هن ما يسبون هن عند افراخهن لو شي يكتلنهن، طلعن منهن الدم والهاي. فنطببهن ونربيهن. فطبعا اكو طير الحب ومربينه، هذا موجود هو، ما ادري وينه. بس ابو ماكو شارع، هذا ما ادري وينه. طبعا شباب، وصلنا نهاية الفيديو واتمنى عجبكم. لا تنسون ال like، خلونا نوصل اليوم 10,000 like، ومع السلامة.